كباتن بغداد، متابعين حيدر السوداني، صباح الخير على كل حبايبي واعضائي ومتابعين جروب 2 عراق. هذا الجو اليوم كلش مو زين وما حد مطير. طبعا الصغار اذا تنفك بهيك جو تضيع الشادات، بس احنا عندنا مخاليف ان شاء الله قويات راح نفكها. هاي المخاليف مالتنا، هاي الوجبة الثانية، عندنا وجبة أولى، هاي الوجبة الثانية راح نفكها. حبايبي متابعينا، طبعا الجو كلش مو زين، شرجي، صار له يومين ثلاثة ضيعت العالم بيها طيور البارحة. الجو كلش مو زين، وهذا اعتقد ايام شرجي صار لها 3 ايام 4 ايام، واكثر اخوتنا واصدقائنا كباتن بغداد بدا يطيرون بهذا الجو. بس ارجع واقول لازم يطير الطير، حتى اذا استعدل الجو الساعة بال10 بال11 بال12 لازم يطير الطير. هاي الطيور بعضها. تحية خاصة لكل متابعين حيدر السوداني، لقطات صباحية إن شاء الله، وعندنا برامج جديدة. انضموا لجروب 2 عراق الجديد يضم اخوتنا ومتابعينا واصدقائنا ان شاء الله، جروب محبة، اخوة وصداقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.